other that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire. السلام عليكم البنات. جيت دابا غندير لكم واحد الطاجين ديال الحوت سميتو المرين. هاو وري حوت سميتو المرين. ها ماشي الميرنا، المرين. ها هو المرين. تيجي غزال وسخون على قد ما كاين. الا جربتوه ما تستغناوش عليه، ما نقولش لكم البنه واللذه اللي فيه. بسم الله نبداو المقادير. عندنا نص كاس ديال الزيت مخلطه بالزيت الرومي وزيت البلديه. بسم الله. وعندنا الثومه مدقوقه، 4 فصوص ديال الثومه مدقوقين مع الملحه. انا كندير غير بيديه، وحسب معلقه ديال الكمون، معلقه ديال التحميره، وشويه ديال السودانيه على حساب الذوق. اللي بغى الحار يديرو، واللي ما تيبغيش الحار ما يديروش. والقزبر والمعدنوس، قطيره ديال الخل. صافي نخلطوها هكا مزيان لقا مع بعضياتها بحال هكذا. شويه الماء، شي نص كاس د الماء، لا شي نص كاس ديال الماء. ونهزو الحوت بحال هكذا ونرقدوه في ديك التشرميله اللي درنا. هاد المريره فحالو فحال الفرخ، غير الفرخ الجلده ديالو بيضه، وهذا الجلد ديالو هكا دايره منمره. وهذا كاين بنين على الفرخ. اللي كيتخوف كيشوف بحال هكا الجلده كيتخوف منها، ولكن صدقوني البنات راه ما نقولش لكم، راه احسن ما كاينش ما احسن من الماكله ديال هذا الحوت. هذا سميتو المرين. ودابا غندوزو نستفو خيزو في الطاجين، ونديرو الحوت. هانتوما معانا ومطيشه من الفوق دواور. هاد العويدات ديال المعدنوس البنات ها هما كنفرشوهم من في التحت. الطاجين. تطلقوا البنه ديالهم، وراه ما تيجي فيه لا بطاطا لا خضره لا فلفله لا حتى شي حاجه. غير حنا بغينا نديرو حيت مع فيه المذاق ديال الحلاوه، درنا خيزو باش ما يلصقش لينا في الطاجين. هكا خيزو طويل رقيق. هادو جوج خزوات صغار ولا وحده كبيره، ما تقومش خيزو، غير التفريشه وصافي. دغيا تيطيب 40 دقيقه كاع 20 دقيقه ما تفوتوهاش. بسم الله. ايوا نشدو دابا هاد الحوت ديالنا من الفوق، نفرشوه بحال هكذا بحال هكذا بحال هكذا. نجيبو ديك المطيشه اللي قطعنا دواور نديروها هنايا هاكا باش تاخد حتى هي داك لاصوص ديالها، لاصوص اللي رقتنا فيها الحوت. هنايا منديروش مطيشه محكوكه، ما تجيش فيها، تجي هاكا مطيشه دواور. مطيشه الحك ما نديروهاش باش ناكلو الحوت في الذق ديالو والبنه ديالو. ايوا بالصحه والراحه. دابا غنزيد شي شويه ديال الماء، نزيدو شويه ديال الماء هنايا، ونزيدو شي شويه ديال الكمون، شويه ديال التحميره والملحه حتى الاخر وغتذوقوا.
ملحه نخليوها حتى الاخر ما تطبخ، نزيدوش، حيت دقيت الملحة دقيناها مع الثومه. غير صافي غير شويه. هنا دارت الماء غير شلات هذيك العطور وزادته من الجنيبات. انا غنزيد شويه الماء دابا. القياس لا يطيب ليا فيه الحوت، حيت الخيزو تيطلق الماء حسب داك 2 كيسان ديال الماء. 2 كيسان ديال الماء ما تفوتوهمش. صافي. ودابا غنديرو غيطيب، وملي يطيب تنذوقو. ديك الساعه ملي تذوقو دابا درت القياس ديالو كامل. صافي دابا ما تزيدي العطور لا والو من حتى شي الفوق، حاجه. صافي ها هما غير عطورو الملح كاملين هانتوما. حتى الاخر. وغندير شويه د الحامض المصير من الفوق وصافي. ندير شي فليفلات حارين انا نديرهم دابا. البنات فليفلات ديال الجرده ها هما من الفوق، ما كاينينش خضرين، كاين غير الاحمر. دابا غنشعل عليهم البوطه. صافي غتحطيه فوق البوطه. نشعل عليه دابا البوطه. ديري صافي. ضروري ما تفرشوا. وهاد الحديده البنات ضروري ديروها تحت الطاجين باش ما يتحرقش، يطيب على خاطر. ايوا هانتوما البنات بالصحه والراحه. ما نقولش لكم كي غيجي الطاجين وانتم معايا، وفي الاخر نوريكم كي غادي يجي. نوريكم الشكل النهائي. اسمح لينا المحمى، اسمح لينا وليتي تشهى، يسمح لينا. الله يرحم الوالدين. وما تنساونيش بافوني. الله يرضي عليكم. ايوا انا رجعت لكم البنات. ها الطاجين طاب بالصحه والراحه، وسمحوا لينا بزاف. ودير لهم زويتينات وشويه د الحامض من الفوق. ايوا غجربوه، ما نقولش لكم راه زعما رائع رائع. وما تنساونيش بجيم وابوني. الله يرضي عليكم، الله يسهل لكم البارطاج. سلام عليكم وسمحوا لينا.